السماء والماء وحدي، كل شيء يبس فيا، الجوع، تشلحت، الملح، راني نقول لكم صرا فيا باطل. وصلت لفرنسا، وصلت لفرنسا، وصلت لمارسي. انا ما روحتش اسبانيا، روحت لمارسي. راني عاقل، دخلت لمارسي، دخلت لها جوايه 3 تاع الصباح، دخلت لل port تاع مارسي، دخلت دوكا دوكا باه ما يفيقوليش. قصت الفلوكه، نتمشى ونتخزن، نتمشى ونتخزن، نخزن مولا بتيه، نخزن مولا مادريه، يعني كسوفريت. خرجت مارسي، عجبتني الحياة، حاجة fort، هادو ضوا وهادو منا هادو. لصقت في كاميون، وين رايح هذاك الكاميون في الميزيكو؟ رايح حتى لباري. J'irai pas à Paris. D'ailleurs, j'ai horreur de tous les flonflons, de la valse musette et de l'accordéon. T'as voulu voir Paris, on a vu Paris. T'as voulu voir du tronc et on a vu du tronc. J'ai voulu voir ta sœur, j'ai vu le Mont Valérien. T'as voulu voir Hortense, elle était dans le Cantal. Je voulais voir Byzance et on a vu Pigalle à la gare Saint-Lazare. J'ai vu les fleurs du mal par hasard. T'as voulu aimer Paris, on a quitté Paris. T'as voulu aimer du tronc, on a quitté du tronc. Maintenant je confonds ta sœur et le Mont Valérien. De ce que je sais d'Hortense, j'irai plus dans le Cantal et tant pis pour Byzance, puisque j'ai vu Pigalle et la gare Saint-Lazare. خاطر انا بغيت نروح لباري وبغيت نقعد في مارسي، نقعد في مارسي. روحت لباري يا خويا، وندخل باري درك شنو ندير؟ الا قلي ندبر كي ندير باه نهضر مع الفاميليا، وندور نحوس على عربي، نحوس على عربي، نحوس على عربي، والو ما لقيتش العرب، باش ما نعرفش البلاصة مليح. ونلقى واحد، قلت هذا والله لا عربي، لقيت واحد في قهوة. صباح. سلام خويا. زعما بغيت تليفوني للبلاد، قال لك في وهران ضربت زلزلة. ضربت زلزال في البلاد؟ واه، خاطر انا نخدم في المترو. نعم. ايوا كي نخدم في المترو مازال ما فيراونا وكلش، كنت زعما هكا. خويا نعطيك تليفون، ça me dérange pas، بصح انا عندي حاجة، عندي كارطه عيط بها للدار انايا، قعدوا فيها باش تعيط وتقصر وكاع، هاك نعطيها لك. فيها؟ فيها. نجم نهضر وكلش، نيش نقول خويا ربي يحفظك. امين يا رب. ربي يطول عمر خويا، ولا هاهم ولا ولاد البلاد. ça fait plaisir والله. تسكن في وهران؟ ما نسكنش في وهران، نسكن في الجزائر، mais عندي la famille. Bonjour. Moi, je veux un Perrier citron. Un café, عطيله. Un café bien serré. في وهران ما ناس. الله يطول عمرك، اما اللي هكا. ديرها ودع عندك الكود ضربو و ça marche. غاية ça fait plaisir. قهوة و ربي يحفظك. Merci merci. صحيت. صحيت. الله يحفظك خويا. نشربها خاطر راني مقلق. يا خويا شربوا عليك ان شاء الله ما يكون غير الخير ان شاء الله. يطهلا في روحك خويا. بارك الله ما يكون لاباس. ونط من عنده رايح نحوس على cabine تاع تليفون. لقيت cabine تاع تليفون. قلت والله ندخل تليفوني. شنو ولا اللي الحاجة الناس، انا قلت علاه دروك شفنا الناس تماك مساكين راهم قاعدين يباتوا برا، قاعدين للشر. ماهيش عجبتهم فرنسا. خاطر علاه نهار اللي وصلوا كذبوا على دارهم، كذبوا على اصحابهم، قالوا بلي رايح حكمتنا. الو الو مصطفى، مصطفى، ها مصطفى، وانا في فرنسا وما خرجتكمش ال numéro. واه كي راكم؟ غاية الحمد لله، والله راني غاية، ها وصلت غاية وكلش. تعرف شوالا، ها ود خويا، ود خويا، ها ود خويا، ما خصني والو، ما تخموش عليا، راني مع القاوريه، راني مع القاوريه، راهي مقنشتني، كل يوم تشري لي croissant و pain chocolat. واه هاكي راني ولا حماريت في وجهي، خدودي خرجوا، شعري بدا يصفر، من تحت، من جيت طوغ بدا يصفر من تمك. واه والله راني غاية، كل يوم مسكينه تخلي لي 200 اورو، وراهي عطيتني واحد l'auto مسكينه. خليني نهضر اسيدي، خليني نهضر، خاطر الكارطه على بالك كارطه اليوم ما يبيعوش كارطه اليوم بلعه. واه ايوا عطاتني واحد l'auto حمراء جاية، هذوك تاع ال sport، هذوك تاع ال sport فيها عاود ولا ما نعرفش فيها، هذوك غاليين هذوك. واه مسكين والله راني غاية، ما خصني والو، راني كل يوم عندي 200 اورو 200 اورو 200 اورو 200 اورو 200 اورو 200 اورو 200 اورو، راني غاية ما خصني حتى حاجة. يا بياضيت يا حسرة، غادي تشوفوني غادي ما تعقلونيش. واه. راكم غاية، ما خصكم والو، ما كان والو. ها ضربت زنزله 5.5، قول والله. ها هي معليش هذيك هي ناس هكا بعد الناس شوية تكاكه. واه دروك ما نجيب لكم والو، خلوني نرفد روحي شوية ونلايم شوية دراهم وكلش. هذيك هي، ما تحسيش نهود لكم طرولي ولا نهود لكم حاجة، ما تحسيش كاع اش غادي نشري. ها هيا طلبوا لي ربي، طلبوا لي ربي. هيا au revoir au revoir au revoir au revoir، ciao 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 ciao، سلموا لي كاع الناس. بقاو على خير، بقاو على خير، بقاو على خير. معليش معليش، هادو دموع الفرحة، معليش. هيا صحة، هيا صحة صحة. يا ربي يا ربي. من بعد ما تليفونيت خوتي كذبت على دارنا وقلت لهم بلي كذا منا، دوك نحوس وين نرقد. صعيبة فرنسا والله، لا صعيبة والله لا صعيبة. كان ما خصني والو في الدار، انا نلقى قهوتي، نلقى ماكلتي، قشي محدد، امي حدايا، بوي حدايا، خوتي حدايا، حبابي حدايا، جوارينا، ها تما والو. ما كانش جوارينك تماك، وما كانش بوك، وما كانش امك، وما كانش اختك، وما كانش بنت خالتك، وما كانش عمك، ما كان حتى واحد وحداني. نتلاقى مع واحد السيد الله يخلف عليه مسكين.